السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم. اليوم جيناكم مع عرض زوين بزاف، وخاصة الناس اللي كيقلبوا على دوبليكسات في مدينة مراكش. كاينين في المحاميد 9 مراكش، في عمارة راقية فيها l'ascenseur، والمساحة ديال الدوبليكسات هي 150 متر مربع، وهي مساحة تبارك الله كبيرة. اشنو فيهم الدوبليكسات؟ فيهم 4 ديال الغرف، صالون، 2 ديال الحمامات عصرية، مطبخ moderne، وسطح خاص بك. هاد الدوبليكسات صالحة لعائلة متوسطة أو كبيرة، ولا اللي كيقلب على الراحة والمساحة والمعقول. بالنسبة للثمن هو 87 مليون سنتيم فقط، والتسليم راه في الحين. فاللي كان مهتم بهاد الدوبليكسات اللي هما جداد يتصل بنا على رقم الهاتف اللي كيبان ليه في الشاشة، وشكون عرف يمكن يكون هاد الدوبليكس هو الدار اللي كتحلم بها ويكون من النصيب ديالكم ان شاء الله. الى عندكم شي ملاحظات او لا شي استفسارات خليهم لينا في التعاليق، ان شاء الله غادي نجاوبكم في اقرب فرصة. والله يسر الجميع، والى فيديو قادم ان شاء الله.